السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم والكبد والحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الالتهاب الكبدي الوبائي. التهاب كبدي فيروس إيه، وفي بعض البلاد بنسميه أبو صفار. طبعا الفيروس ده بينتقل عن طريق الطعام الملوث أو الشراب الملوث أو المياه الملوثة. الفيروس ده بيجي للأطفال عادة. الطفل ما يشعرش بيه، او لو شعر يجيله شوية اسهال او شوية غثيان وممكن حرارة. لكن في معظم الاحوال ممكن الاطفال ما تشعرش بان في فيروس في جسمها. عادة الفيروس بيجي للاطفال بطريقة بسيطة، اما بالنسبة للكبار فبتبقى الاعراض اقوى واخطر. الاعراض بتاعته عبارة عن اسهال، غثيان، قيء، فقدان للشهية، سخونية. وبعد 3 أيام أو 4 أيام بنلاقي إن الطفل ده أو الشخص ده جاله اصفرار في العين، ونلاقي لون البول بقى عامل زي الشاي غامق. طبعا جسم الطفل أو الشخص المصاب بيبقى مهمد وحاسس بأن هو تعبان ومصدع وبطنه بتوجعه. كل الاعراض دي هي في الاول بتبان على هيئه ان هي شويه برد او شويه انفلونزا. ما بنقدرش نشخص الحاله في اول يومين ثلاثه، الا بعد لما بيظهر اصفرار العين وغمقان البول. في الحاله دي هي بنعمل وظائف كبد، نلاقي انزيمات الكبد عاليه. بنعمل نسبه الصفرة، بنلاقي نسبه الصفرة عاليه. الطفل او الشخص بيتشخص عن طريق الاعراض، عن طريق الكشف عليه، عن طريق الفحوصات. ومن ضمن الفحوصات ان احنا بنعمل فيروس ايه، اميونوجلوبولين ام. ده اللي بيشخص انهي نوع من انواع الفيروسات عند الطفل ده، لان في فيروسات تانية بتدي اعراض مشابهة للكبد برضك، عبارة عن فيروس بي وسي ودي وإي. فيروس ايه بيتميز عنهم كلهم بان هو حاد، يعني الاعراض بتاعته ما بتعملش مضاعفات مزمنة، لكن ممكن تعمل اعراض خطيرة عند كبار السن. وممكن الفيروس ايه الكبدي ممكن يؤدي الى فشل كبدي حاد، وفي الحالة دي بنضطر في بعض الاحيان نعمل نقل كبد، لأن الحالات دي بتبقى خطيرة جدا وبيبقى المريض محتاج عناية مركزة. وفي بعض الأحيان نسبة الاصفرار بتصل لدرجات عالية، ممكن توصل ل30، وفي بعض الأحيان المريض ده بينزف. فيجب علينا إن احنا ناخد الحذر من فيروس إيه الكبدي، ونبقى فاهمين إن هو لو الشخص دوت ما استريحش وما خدش العلاج المناسب، وفي نفس الوقت ما نظمش الأكل بتاعه، ممكن يتعرض لمشاكل صحية خطيرة. وبالتالي فاحنا بننصح هؤلاء المرضى راحة تامة. طبعا المريض ده بيبقى معدي عن طريق الأكل والشرب، وبالتالي فاحنا بننصح بغسيل الأيدي باستمرار، وخصوصا بعد الخروج من الحمام. بننصح بأن الناس أي طعام لازم نغسله كويس، ونبتعد تماما عن الأكلات اللي هي بنسميها أكلات مشبوهة، زي بعض المحار. بعض المحار ده بينقل الأمراض اللي زي فيروس إيه الكبدي، لأن بعض الناس بتفتح المحارة وتاكل اللي فيها بدون أي سوى على النار، وبتعتبرها هي أكلة نية. فطبعا ده خطير. برضك أكل الخضروات والفواكه لازم بعد الغسيل لازم نغسلها كويس، لأن طبعا ممكن ينتقل الميكروب عن طريق الخضروات والفواكه الغير مغسولة. أيضا ننبه أن الفيروس بياخد من أسبوعين ل6 أسابيع فترة حضانة.
يعني لما الواحد بياكل طعام أو شراب ملوث، فترة الحضانة بتقعد من أسبوعين ل6 أسابيع على بال ما بتبتدي الأعراض تبان. نلاحظ كمان إن هذا المريض بالنسبة للعلاج بتاعه إحنا بنعالجه بطريقة سريرية، لأن هذا المرض ملوش علاج محدد، لأنه فيروس. وبالتالي مثلا لو المريض ده بيرجع فبنديله أدوية ضد القيء، لو المريض ده عنده وجع في بطنه بنديله أدوية ضد الوجع اللي في بطنه، لو عنده إسهال بنديله أدوية للإسهال. وفي بعض الأحيان بندي أدوية تحسن من وظائف الكبد أو فيتامينات مغذية للكبد. لكن في بعض الأحيان لما بنلاقي القيء مستمر وشديد بنركب محاليل وريدية، لأن في بعض الأحيان المريض ما بيقدرش ياكل ولا يشرب من كتر القيء. نلاحظ ان في الفيروس ده اهم شيء للوقاية هو النظافة الشخصية، وانك انت تاكل طعام وشراب مضمونين، وتبتعد تماما عن الطعام والشراب في مطاعم يعني نقول عليها مش نظيفة. بقدر الإمكان طبعا نبتعد عن الشخص المصاب، لأن طبعا استخدام أدواته أو المتعلقات بتاعته ممكن ينقل المرض لينا. وبالتالي فاحنا برضك ناخد بالنا ونحترس. الأم اللي هي عندها طفل مصاب لازم تغسل ايديها بالمية والصابون، وخصوصا وهي بتحضر الأكل لباقي أفراد الأسرة. معظم الحالات دي احنا في الوقت الحالي ما بنحجزهاش في مستشفى الحميات، معظمهم بيتعالجوا في البيت، لكن تحت الإجراءات الوقائية، على أساس إن الطفل ده أو الشخص ده ما يعديش باقي أفراد الأسرة. وبننبه طبقه لوحده، معلقته لوحده، كوبايته لوحده، ولازم الملابس بتاعته تتغسل لوحدها. ولازم بالنسبة لجميع أفراد الأسرة غسيل الأيدي بصفة مستمرة. من حسن الحظ ان هذا الفيروس ليه لقاح. اللقاح ده بيدي درجة فاعلية ووقاية بتصل لحوالي 95%. والشخص اللي اتصاب بفيروس ايه الكبدي بياخد مناعة طول عمره، يعني ما يجلوش تاني فيروس ايه الكبدي. وزي ما قلنا فيروس ايه الكبدي بيتميز عن بقية فيروسات الكبد ان هو حاد، يعني الاعراض بتاعته بتاخد بالكتير قوي شهرين لغاية 6 شهور، ده اقصى حد ليها، لكن ما بتزيدش عن كده. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا. انوه برضك ان المرض ده لما بيجي لشخص الاجسام المضادة اللي موجودة بتحميه طول عمره، يعني مش هيجيله تاني فيروس ايه الكبدي. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.